میں ایک رکعت ہوں بھی پورا قرآن پڑھ جانا، ویل چیئر ہوتے بیٹھے، پکا حافظ ہوں، حافظ ہی نہیں بلکہ قرآن دا ترجمہ بھی مینوں آندا ہے، قرآن دے سیغے بھی مینوں آندے ہیں۔ الحمد تو قرآن شروع ہوندا ہے نا، حمد یحمد حمدا فهو حامد وحمد یحمد حمدا فذاک محمود لم یحمد لم یحمد لا یحمد لا یحمد لن یحمد لن یحمد لا یحمدن لا یحمدن لا یحمدن لا یحمدن علم من يحمد لتحمد ليحمد ليحمد من لا يعن لا تحمد لا تحمد لا يحمد لا يحمد الظرف منه محمد محمدان محامد ومحامد والآلة منه محمد محمدان محامد ومحامد محمدة محمدتان محامد ومحامدة محماد محمدان محامد محامد ومحامدة أفعل التفضيل المذكر منه أحمد وأحمدان أحمدون حامد وحامد والمؤنث منه حمدا حمديان حمديات حمد وحميدا وفعل التعجب منه ما أحمد وأحمد بي وحمد يحمد